السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم طلاب وطالبات جريد 5. أهلا بيكم في حلقة جديدة وسيشن جديد في قناة شنات. معاكم مستر هشام يحيى. يلا بينا. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن Listen to في Unit 1 وهو Comparing and Ordering Fractions. الدرس دوت هيتقسم ل 2 parts. في السيشن دي هنتكلم عن أول بارت، إن شاء الله هنكمل بقية الدرس ده في بارت 2. يلا بينا. النهارده تعالوا نبقى أول حاجة نتعلم، ولازم نبقى عارفين الأوبجيكتيفز بتاعت الليسون دوت. لازم تبقى عارف أنت في الليسون دوت هتدخل تتعلم إيه، وفي نهاية الليسون تكون بتعرف تعمل إيه. النهارده إن شاء الله هنتعلم comparing two fractions of the same denominators، وهنتكلم عن comparing two fractions of the same numerator. يلا بينا نتكلم عن أول اوبجيكتيف معانا. تعالوا نعمل ورم اب سريع. كان عندنا فيجرز دوت شكل زي دوت، وكنا عايزين بيقولك الفيجرز دوت بيريبريزنتس ايه الفراكشن بتاعه، الفراكشن اللي بيعبر عنه ايه. كنت بعد عدد البارتس 1 2، ده 2 parts. how many parts shaded here، يعني كم عدد البارتس اللي متظللة هنا shaded 1، فأنا بقى أكتب 1/2، يبقى إيه 1 part out of 2. طيب تاني واحدة، وهنا بقول لك عدد parts هنا إيه 1 2 3. how many parts shaded here 1 out of 3، فيبقى figure دوت بيعبر عنه بالفراكشن 1/3. الفيجر اللي بعده بعد عدد البارتس 1 2 3 4، يبقى الفور دوت في الايه الدينومينيتور. how many parts shaded here 1 part out of 4، فبكتب 1/4 أو 1/4. اوكي هنا how many parts 1 2 3 4 5، how many parts shaded here 1 out of 5، يبقى 1/5. هنا برضو 1 2 3 4 5 6، how many parts shaded here 1 part out of 6، يبقى 1/6. هنا نعد عدد البارتس 1 2 3 4 5 6 7، 1 2 3 4 5 6 7، يبقى هنا how many parts here 1/7. اوكي نعد الفراكشن دوت 1 2 3 4 5 6 7 8، how many parts shaded here 1 out of 8، 1/8. هنا الفيجر دوت برضو بنعد عدد الفراكشن 1 2 3 4 5 6 7 8 9، يبقى how many parts shaded here 1 part، يبقى 1 out of 9، يبقى 1/9. هنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، how many parts shaded here 1 part، يبقى 1 part out of 10، يبقى 1/10. طيب عندنا some figures. الفيجر الأول the first figure هنا كده من ناحية الليفت بيبريزنتس الفراكشن ايه، الفراكشن اللي بيعبر عنه هو ايه. كنا بنعد عدد البارتس 1 2 3 4 5 6. اوكي يبقى هنا ايه بعمل الفراكشن بتاعتي اللي هي الفراكشن بور، وبكتب 6 في الدينومينيتور تحت في البادم. how many parts shaded here 1 2، يبقى 2 out of 6، يبقى بكتب في النوميريتور 2. هنا الفراكشن ده الشكل دوت الفراكشن اللي بيعبر عنه كنت بعد عدد البارتس كلها 1 2 3 4 5 6 7 8 9، يبقى انا بعمل فراكشن واكتب تحت 9. وفوق how many parts shaded here 1 2 3، يبقى 3 out of 9، يبقى 3. هنا الشكل دوت اعيد عدد البارتس 1 2 3 4، يبقى اكتب الفراكشن بتاعي، يبقى الفور دي بتبقى كده تحت في الدينومينيتور، وبعد عدد البارتس how many parts shaded here 1 2، يبقى 2 out of 4، يبقى اكتب 2. هنا بقى اخر حاجة 1 2 3، يبقى ايه how many parts shaded here يبقى 2، يبقى 2 out of 3، يبقى 2/3. اوكي هنا عندي الفراكشن ده، الفراكشن دوت في محادثة حصلت ما بين الفور وما بين السكس. عشان نتعلم حاجة النهاردة نفتكرها مع بعض، احنا كل ده بنعمل ورم اب مع بعض، يعني ايه بنعمل ريكول، بنتذكر مع بعض. تعالوا نشوف الفور كانت بتتكلم مع 6 بتقول لها ايه. الفور بتقول هاي
I am a numerator. ال 6 Hi, I am a denominator. Okay, together we are fraction. اوكي، يبقى هنا ايه اللي شفناه من المحادثة ديت؟ الفور بتقول لها انا اسمي numerator، والفراكشن بار دي الشرطة دي اسمها ايه؟ fraction par. وال6 دي قالت لها ايه؟ قال لها انا اسمي denominator. اوكي، يبقى ال4 over 6 على بعض كده اسمه ايه؟ together we are fraction. يبقى كل ده اسمه fraction. يبقى هتقول لي مستر بس انا بنسى كتير، اللي فوق اسمه numerator ولا اللي تحت هو اللي اسمه denominator؟ هقول لك بطريقة سهلة جدا تفتكر مين هو numerator ومين هو denominator. هو اسمه ايه؟ numerator new u اليو دي up u for up، والدي denominator down يبقى d for down. يبقى اللي فوق up يبقى numerator واللي تحت down يبقى denominator. اوكي، النهارده بقى هنبدأ دلوقتي في السلايد ديت هنخش مع بعض في أول object معانا وهو comparing two fractions of the same denominator. دي أول حاجة في درسنا النهارده. احنا كل اللي فات ده كنا بنعمل ورم اب مع بعض عشان نخش في الدرس. أول حاجة هو عايز يعمل comparing two fractions of the same denominator. أنا عندي الشكل دوت اللي هو على الليفت الفراكشن اللي بيعبر عنه ايه؟ فانا اول حاجه كنت بعد عدد البارتس 1 2 3 4 5، فانا بكتب فيها ايه؟ how many parts shaded here 3 يبقى 3 out of 5. تمام. طيب والشكل اللي هو على الليفت على الرايت من ناحيه الرايت الفراكشن اللي بيعبر عنه 1 2 3 4 5، how many parts shaded here 1 2 3 4 يبقى 4 out of 5، فانا بكتب 4 over 5. تمام. انا دلوقتي عايز اعمل ايه بقى؟ معايا 2 fractions 3 over 5 و 4 over 5. انا عايز اعمل comparing between them، يعني عايز اعمل comparing ما بينهم. عشان اعمل comparing ما بينهم اول حاجه بروح ابص على ايه؟ ببص على الدينومينيتور. هي لقيته 5 ولقيته 5 يبقى ده same denominator. لما تكون عايز تعمل comparing ما بين 2 fractions of the same denominator بتروح تبص على النيوميريتور، ده 3 وهنا 4. مين اكبر؟ ال4 ولا ال3؟ ال4 اكبر. طالما ال4 اكبر يبقى الفراكشن ده هو اكبر من الفراكشن ده، يبقى الفراكشن ده greater than من الفراكشن ده. تقول لي يا مستر بس انا بنسى برضو احيانا السيمبل بتاعت الايه؟ الجريتر ذان والليس ذان. هقول لك بمنتهى البساطه، يا ترى هي وشها كده جريتر ذان ولا من الظهر ده كده ليس ذان؟ هقول لك شايف انا عاملها 2 بوينت، دي 2 بوينت ودي 1 بوينت. مين اكبر ال2 ولا ال1؟ ال2. طالما هنا كده الفتحه هنا 2 بوينت وشها لاي نمبر او اي فراكشن يبقى دوت بيعبر عن الجريتر ذان، ودي 1 بوينت اصغر. طالما بص لاي فراكشن او اي نمبر من ناحيتها يبقى ده بيعبر عن هي ليس ذان. عايز برضو بطريقه اوضح افتكر الكروكودايل دوت. الكروكودايل ده الفيس بتاعه بقه كده فاتح ايه؟ ناحيه الفراكشن ده، يبقى هو الاكبر، ده الجريتر ذان. يبقى 4 over 5 greater than 3 over 5. يبقى عشان اعمل comparing ما بين two fractions of the same denominator لقيت الدينومينيتور زي بعض 5 و5، اروح ابص على النوميريتور اشوف مين الاكبر، ال4 ولا ال3. اوكي، لو عندي 5 over 8 وعندي 7 over 8 عايز اشوف مين الفراكشن اللي فيهم، عايز اعمل ما بينهم compare، عايز اعمل compare ما بين التو fractions دول. طيب قبل ما اعمل compare تعالوا كده نعمل لهم ايه represents بالبار موديل. لو انا رسمت 2 rectangles زي دوت وعايز اعمل shaded للبارتس اللي هنا. طيب هو rectangles دوت متقسم لايه؟ متقسم ل divided into 8 equal parts، يعني 1 2 3 4 5 6 7 8. ال 8 دي متقسمة على حسب الدينومينيتور، وده برضو 1 2 3 4 5 6 7 8 على حسب الدينومينيتور.
ببص هنا ده 5 يبقى how many parts shaded here 5 يبقى shaded 5 part 1 2 3 4 5 وهنا 7 يبقى shaded 7 parts out of 8 1 2 3 4 5 6 7 انا شايف هنا مين الاعلى هنا شايف ان البار دوت اعلى من البار ده يبقى كده اكيد الفراكشن ده اكبر من الفراكشن ده. طيب تعالوا برضو نأكد مع بعض دوت ابص على الدينومينيتور لقيته the same denominator هنا 8 وهنا 8 اول لما الاقي the same denominator اروح ابص على النيوميريتور مين الاكبر ال5 ولا ال7 انا لقيت ال7 هي الاكبر طالما ال7 هي الاكبر يبقى الفراكشن ده هو الاكبر افتكرها بالكروكودايل. تعالوا نشوف example مع بعض. هو بيقول لي put the suitable relation less than greater than or equal in the blanks. هنا انا عندي اول two fractions هنا 1 over 5 وهنا 4 over 5 لقيته زي ايه؟ ابص على الدينومينيتور لقيته the same denominator 5 و5 اقوم رايح ابص على النيوميريتور مين الاكبر؟ لقيت ال 4 هي الاكبر يبقى الفراكشن ده greater than من الفراكشن ده. طيب المثال اللي بعده 9 over 10 3 over 10 ابص على الدينومينيتور لقيته ده 10 وده 10 يعني the same denominator اول لما الاقي the same denominator اروح ابص على النيوميريتور ال 3 اكبر ولا ال 9 لقيت ال 9 هي الاكبر يبقى الفراكشن ده 9 over 10 greater than 3 over 10. اللي بعده 3 over 4 1 over 4 اروح ابص على الدينومينيتور هنا 4 وهنا 4 اول لما الاقي the same denominator بروح ابص على النيوميريتور مين الاكبر ال 3 ولا ال 1 ال 3 يبقى الفراكشن ده greater than من الفراكشن ده يبقى الفراكشن ده اكبر من الفراكشن 1 over 4. اللي بعده 6 over 8 و 5 over 8 لقيته the same denominator 8 و 8 اروح ابص على النيوميريتور هنا 6 وهنا 5 مين الاكبر ال 6 يبقى 6 over 8 greater than from 5 over 8. الفراكشن اللي بعده 1 over 3 و 2 over 3 لقيته برضو هنا 3 وهنا 3 the same denominator يبقى اروح ابص على النيوميريتور مين الاكبر ال 1 ولا ال 2 ال 2 يبقى هو الفراكشن ده اكبر من الفراكشن التاني. 4 over 7 وال 6 over 7 اروح ابص على الدينومينيتور هنا 7 وهنا 7 اقوم رايح بص على النيوميريتور عشان هو the same denominator ال 6 اكبر ولا ال 4 ال 6 يبقى 6 over 7 greater than from 4 over 7. مثال كمان هو بيقول لي arrange each of the following in a descending order. descending يعني افتكرها دي يعني اكنك فوق وبتعمل داون يعني اكنك واقف فوق اب وبتعمل داون يبقى ايه من الكبير للصغير. انا عندي 2 over 11 7 over 11 4 over 11 10 over 11 هنا لقيته 11 11 11 11 يعني the same denominator الفراكشنز دي كلها the same denominator يبقى اروح ابص على النوميريتور واختار هو ايه descending يعني من الكبير من البيج للسمول. مين هنا البيج نمبر ال 10 over 11 فال 10 over 11 بعد كده the second big number هو ال 7 يبقى اكتب 7 over 11 بعد كده 4 over 11 بعد كده ال 2 over 11 من الكبير للصغير. المثال اللي بعده تاني عندي 13 over 7 5 over 7 9 over 7 4 over 7 لقيته 7 7 7 7 هما كلهم مع بعض ايه the same denominator يبقى اختار ابص على النيوميريتور يبقى اشوف اكبر رقم ولحد ما اوصل لاصغر نمبر. هنا كده البيج نمبر اللي عندي هنا ايه هو 13 over 7 وبعد كده 9 over 7 وبعد كده ال 5 over 7 اخر حاجه خالص هو ال 4 over 7 يبقى من البيج نمبر للسمول نمبر ودوت common denominator. تعاني حاجه بقى النهارده وهو تاني objective معانا وهو comparing two fractions of the same numerator. لو انا عندي the same numerator احنا المره اللي فاتت كنا بنشوف الدينومينيتور هو السيم المره دي هو the same numerator. لو انا عندي بيتزا
وعندي بيتزا تانية. البيتزا من ناحية الليفت how many parts هنا؟ أنا شايف إن هنا 1 2 3 4 ده 4 parts. طب والبيتزا اللي هي من ناحية الرايت 1 2 3 4 5 6 7 8 parts. طيب هنا لو اعتبرنا ان السلايد بتاعت البيتزا دي shaded للبارتس، فهنا كده 1 2 3 يبقى 3 out of 4 وهنا 3 out of 8. هنا 3 وهنا 3، بس يا ترى 3 دول اكبر من 3 دول ولا 3 دول اكبر من 3 دول؟ انا شايف ان دول اكبر من دول، واضحة جدا ان دول اكبر من دول. طيب ايه الفرق رغم ان دول 3 سلايدز ودول 3 سلايدز؟ هقول لك ان هنا البارتس هنا عددها زاد، كل ما عدد البارتس بيزيد كل ما حجمها بيقل. هنا 4 parts 1 2 3 4 وهنا 1 2 3 4 5 6 7 8، كل ما عدد البارتس بيزيد كل ما حجمها بيقل. طيب تعالوا نمثلها مع بعض. انا بعمل مع بعض هنا كده الفراكشن بار. هنا 1 2 3 4 4 دي الفور بارتس، عدد البارتس بيتمثل في الدينومينيتور بكتب 4. هنا كده كام سلايد عندي 1 2 3 فبكتب 1 2 3 في النوميريتور شيدد البارت. اوكي وهنا 1 اعمل فراكشن بار برضو 1 2 3 4 5 6 7 8 يبقى 8 في الدينومينيتور. how many parts shaded here؟ لو اعتبرنا ان السلايد بتاعت البيتزا دي shaded يبقى 1 2 3 1 2 3. انا شايف هنا النيوميريتور 3 وهنا 3. احنا اتفقنا comparing to fractions of the same numerator. انا شايف هنا the same numerator هنا 3 وهنا 3، بس في الدينومينيتور 8 وفي الدينومينيتور هنا 4. هترى مين اكبر، الفراكشن ده ولا الفراكشن ده؟ هتقول لي ال 8 عشان هي ايد كبيره، هقول لك غلط. احنا اتفقنا كل ما عدد البارتس بيزيد كل ما حجمها بيقل. هنا 4 parts وهنا 8 parts، يبقى مين الأكبر؟ أنا شايف إن دي الأكبر، يبقى 4 هي الأكبر. لو مش فاهم تعالى نمثلها بالأرقام. نعمل fraction bar. how many parts here؟ 1 2 3 4، أكتب 4. وهنا من البيتزا اللي من ناحية الرايت أعمل fraction bar. how many parts here؟ 1 2 3 4 5 6 7 8، أكتب 8. هنا how many parts shaded here؟ لو اعتبرنا ان السلايد بتاعت البيتزا دي shaded للبارتس هيبقى 3، يبقى 3 out of 4 وهنا 3 out of 8. هنا the same numerator، هنا 3 وهنا 3 the same numerator. اروح ابص على الدينومينيتور، مين الاصغر ال4 ولا ال8؟ ال4 اصغر، كل ما يكون الدينومينيتور اصغر يبقى هو الفراكشن ده الاكبر. طالما the same numerator اشوف النمبر في الدينومينيتور، النمبر الاصغر يبقى الفراكشن ده هو الاكبر. طبعا الكروكودايل هيروح ياكل البيتزا دي لان البيتزا دي هي الاكبر عشان هو جعان جدا ومفجوع، بيروح للكبير دايما. يبقى ال 3 over 4 3 over 8. اروح ابص على الدينومينيتور، ال4 اقل، الدينومينيتور الاقل، يبقى الفراكشن الاكبر في حاله the same numerator. اوكي يبقى 3 over 4 اكبر من ال 3 over 8. واضحه جدا من البيتزا اهي. لو انت شايفها اهي 3 شايف ان دي اكبر من دي، انا لو مكان الكروكودايل هروح اكل دي طبعا. تعالوا نشوف example. put the suitable relation greater than, less than or equal in the blanks. okay 1 over 8 1 over 10 1 over 3. هنا ايه the same numerator 1 و 1. هروح ابص على الدينومينيتور، مين الاصغر؟ ال 3، يبقى الفراكشن ده هو الاكبر. تاني هنا 2 over 8 2 over 4، هنا 2 وهنا 2 the same numerator. اروح ابص على الدينومينيتور، مين الاصغر؟ ال 4 ولا ال 8؟ ال 4، يبقى الفراكشن ده اكبر من الفراكشن ده، يبقى 2 over 4 greater than من ال 2 over 8. تاني 8 over 13 8 over 25. هنا the same numerator، هنا 8 وهنا 8. اروح ابص على الدينومينيتور، مين الاصغر؟ ال 13 ولا ال 25؟ 13، يبقى 8 over 13 greater than from 8 over 25. هنا عندي 6 over 11 6 over 9 the same numerator، هنا 6 وهنا 6. اروح ابص على الدينومينيتور، مين الاصغر؟ ال 11 ولا ال 9؟
9 يبقى 6 over 9 greater than from 6 over 11. هنا عندي 4 over 6 و 4 over 8 the same numerator 4 و 4. اروح ابص على الدينومينيتور مين الاصغر ال 6 ولا ال 8؟ ال 6 يبقى ال 4 over 6 اكبر من ال 4 over 8. last one 9 over 16 9 over 12 the same numerator هنا 9 وهنا 9. اروح ابص على الدينومينيتور مين الاصغر ال 16 ولا ال 12؟ ال 12 يبقى 9 over 12 greater than from 9 over 16. هنا بيقول لي arrange each of the following in a descending order. descending احنا اتفقنا ايه؟ من الاب للداون يعني من الكبير للصغير. هنا أنا عندي شايف هنا ملاحظ ان 7 7 7 7 the same numerator. all of them the same numerator. اروح ابص على الدينومينيتور 11 و5 و9 و4. انا عايز from ايه؟ من الكبير من الاب للداون يعني من البيج للسمول. يعني ايه؟ انا بنزل. يبقى انا ببص على الفراكشن هنا. مين هنا اكبر فراكشن؟ هو ال 7 over 4 لان ال 4 اصغر نمبر في الدينومينيتور. يبقى ابدا بال 7 over 4. The second fraction is small. ايه؟ the 7 over 5 لان ده اصغر denominator. يبقى ده اكبر fraction بعد ال 7 over 4. بعد كده 7 over 9. بعد كده 7 over 11. تاني انا هنا عندي fractions دول 12 12 12 12 the same 12 the same numerator. اروح ابص على الدينومينيتور اصغر نمبر يبقى هو البيج نمبر. اصغر نمبر يبقى هو البيج fraction. يبقى هنا هبدأ بال 12 over 4. بعد كده 12 over 5 12 over 7 12 over 13. عندي مثال تاني بيقول لي find the possible values of x which satisfy the following relations where x is a whole number. يعني هو عايز يجيب كل الفاليو الاكس اللي هنا دي. الاكس اللي هنا دي represents كام فاليو؟ بتعبر عن ايه؟ الفاليو اللي هنا للاكس اللي هي ما بين ال 8 وال 4. انا هنا 4 over 7 x over 7 و 8 over 7. بيقول لي هنا ال x over 7 greater than من ال 4 over 7 و less than من ال 8 over 7. هو عايز يجيب ال possible values of x. هنا بص السيم denominator 7 و 7 و 7. طالما the same denominator يبقى هنا كده محتاج الاكس دي بتكون الفاليو بتاعتها اكبر من ال 4 وايه less than من ال 8. فالاكس دي انا عايز اجيب الفاليو بتاعتها. هي ايه؟ محصوره ما بين between two numbers ال 4 ما بين ال between ال 8 وال 4. الفاليو للاكس هنا ال between ال 4 وال 8 الاكس equal 5 وال 6 وال 7 لان ال 5 وال 6 وال 7 greater than ال 4 و less than ال 8 at the same time. تاني هنا أنا عندي 1 greater than x over 5 greater than 1 over x. هو عايز يجيب الفاليو للإكس. كل القيم للإكس كل الفاليوز للإكس. بس هنا في تريكاية. بس هو هنا بيقول لي 1. يا ترى ال 1 دي إيه؟ خلينا نبص على الدينومينيتور. أنا اللي شايفه 5 و5. ال 1 دي إحنا عارفين إن هي بتتشكل ممكن تبقى 2 over 2 3 over 3 4 over 4 5 over 5 6 over 6. أي two fractions the same. يعني هنا ال 1 دي ممكن تبقى إيه؟ أخليها أي حاجة 2 over 2 خليها 2 over 3 3 over 3 2 over 2 4 over 4. أنا ببص هنا الدينومينيتور لقيته 5 5 فمش تبع السيكونس يبقى خليها 5 over 5. أوكي يبقى ال 1 دي عبارة عن 5 over 5. فهو عايز كل الإكس الفاليوز of x ال between ال 5 وال 1. فالإكس equal 2 وال 3 وال 4. سهلة جدا. تاني هو هنا بيقول لي 5 over 6 greater than 5 over x greater than 5 over 9. أنا هنا شايف هو عايز إيه؟ الفاليو الإكس. بس هنا the same numerator 5 و 5 و 5. يبقى الإكس كل احنا اتفقنا كل ما النمبر بيقل كل ما ايه فراكشن قيمته بتزيد. تمام هو عايز الاكس البتوين ال 6 وال 9.
كل ال values of x. يبقى ال x equal ايه؟ 7 وال 8. تمام. يبقى ال 7 وال 8 less than ال 6 و greater than ال 9. هنا 5 over 8 less than 5 over x less than ال 1. احنا اتفقنا ال 1 دي ممكن تبقى ايه؟ هو عايز يجيب ال values of x. ال 1 دي ممكن تبقى 6 over 6 7 over 7 8 over 8. بس هنا بشوف السيكونس 5 بشوف الأقرب وأعمل زيه. 5 و5 يبقى خلي ال 1 دي 5 over 5. تمام. هنا أنا عايز أجيب ال x الفاليو بتاعتي between ال 8 وال 5. فيبقى ال x equal 6 و 7. سهلة جدا. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا. أشوفكم في حلقة جديدة وسيشن جديد في قناة سيشنات. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك وتقروا وتكتبوا لي تعليقكم في الكومنتس تحت عشان رأيكم مني، واشوفكم في بارت 2 ان شاء الله. ده بارت 1، لسه في بارت 2 تكملة الليسون ده. السلام عليكم.